هذا وين تاتينا ورانا غادي توفيق عند سليم في سوق الفلاح. شتي توفيق كي كان يقرا في القران، الحمد لله يا ربي، نحمد الله عز وجل، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، حمدك نشكرك. يعرف يقرا ولدي قران ما شاء الله، هكاك فرحني نشري لولدي دوك نشري لك اللي تبغي. الحمد لله يا ربي، عندي مده ما شفتهاش يا خويا. اول عمي السلام عليكم، نعاونكم سالم خويا، قالوا لي كنت مريض يسلمك، والله انا مع الخدمة. صافي شوية الراجل الزين كراك خير، صافي شوية كراك خير، صافي شوية هاي صحتك، هاي شاك عوده هنايا كي دايرة، صافي شوية هايا الحمد لله. اوه ما شفتهاش كاع، وا تا خويا تا نسلم عليك، نسلم عليك، كي راك خي؟ راني هنا خويا خدمة والله. لا راك تفرج les vidéos؟ راني كل يوم خدام. واه لا les vidéos تاعهم ما لا راني خدام صدق، ما تبقاش تشوفني خدام خدمة خدمة وتعرف نفسك. سلك عليا صافي شوية، شان اروح ندو دي التفاحة ساعة، اروح نشوف ندو غادي ندو من هذه خير. هذه شحال سالي؟ عندي شوية، راه شوية بعويده، توحشنا بعويده تاع سليم اخويا. تفاح واه عندي شوية بعويده، هذه شابه، هذه شابه واه. شدي تفاح، تفاح كاين في الدار، بعويده شابه ها، شوف الشابة، شوف وضر والديها. ندو البنان تانيك؟ اي روح ندو بنان، ندو بعويده وبنان. البنان عشان لا ندو البنان، ندو direct مش طاف، اروح خلي شحال بنان؟ 45 46 ندو وحده يا هادي ليها. هيا روح عيطيها عليها يوزنها لنا. اي صحيح. زيد شنو نزيدو؟ نزيدو شوية تشينا، شنو عطيني زيد بوصه ديال لا. شو ضرب لي هذا؟ زاد زرع على الزواج. اه زاد زرع على الزواج. اجر انا نزيخو عند سالم انا نيشان. لا صاي ها راه دينا نقعدو غير ندو صاي واخا تشوف. عطيني. ها راه تاعك، ها راه عطية تاعها، هاي شدها شد هاي. والله مش عشان دير ديما هذيك ليمونتينا. واحد الفيديو فيه مرات تهضر. ظهري هذيك. ظهري هذيك. والله. وين؟ هذه اختي وراها. جديدة؟ ما دقتش خويا وريني. ها وريني سالم خويا. قلشني خويا. هيا ندوم من هذه الحية هذه. جي من هي. شو عند سالم هنا كاع الانواع، شوف كليمونتي شو شحال من نوع، هذا نوع هذا شو كي داير ما شاء الله، بسم الله وما شاء الله. هذه ماركة جديدة. كيسموها هذه سالم؟ طنجاريه. طنجاني تاع المغرب هذه؟ لا. هذه تاعنا تاع الشلف وكاع. تاع الشلف، جي حلوة. هذه شحال راك دايرة هذه سالم؟ 35. باين منها حبيباتي. شندوق؟ هاي بيع توفيق. ما خاصكش خدام سالم؟ خدام معايا قليل. هذا قال لك تخدم معايا سليم؟ 5000. كي داير؟ ايه صحيح. هذه يقعد معايا. ربا. يا طيب بطل. دوم هذه. ما شاء الله. دوشينا. دوشينا oui. دوشينا. دوشينا. دوشينا شوك الشابة شو. دوشينا. شابة هات ديرها هنا. دي هذا. ربيع. دي شابة البوزة. شوف شوف. هي كي نقلع هذوك حبة، نقلع منا هادو. شتاه سالم كي قرصك يا خويا. يا خويا سالم والله تا انا توحشناك خويا، ديما معليش خلي ديك الحبة اللي راه تما. الله يحفظك سالم. الحمد لله يا ربي. لا راك بخير سالم. كاين العنب كلش كاين، يروح يعطيه وزننا. وزن شو هادو؟ عطية بنان وزنها وبعويده. بعيدة. وي. شابة. شابة. لا لا تفاح ترى. هذا كاين بطيخ، راه بطيخ. هذا بلاش. هيا ها شتا؟ هيا ها تاع توفيق شتا؟ الله يحفظك. امين. ديرها تما، دير. اي صحيح. ديرها. شباب. بس ما تاعك. بوزة. تاعك تاع. 42. راك خي. ça va. الحمد لله. 28. 108 حبيبي. 108. صحيح. يعطيك الصحة خيي. يحفظك سليم. صحيح. يا شبانان خيي. هاتي هاتي، لا يبغى يشد وحده. وحده. يشدها وحده، ها داير دار وحده. نص عليه 40. روح معاه. 49. حياك هايا، حبك بخير، يحفظك. oui شابة شابة، راك شاري في ثاني. هيا الله يحفظكم خوتي، سلام، حبوا غير بخير خويا، بارك الله فيك، الله يجازيك، السلام عليكم، الله يحفظكم، الله يعاونكم. هذا خرجنا من سوق الفلاح مع عم سليم خونا، تحياتي الخالصة سليم، ناس ملاح سليم، شوف سليم كي تجي عنده يقلشك، وكي تقول له amiral يزيد يقلشك plus. هذه انسان ناس ملاح فيه الخير، انسان مولا خير، كي تقول على حاجة تاع خير ولا يقول لك oui، يقول لك راني هنا، jamais لا يقول لك لا مانيش منا ولا، toujours ناس ملاح. هذه c'est un plaisir. وانا غادي نروحو tout droit، اروح وين ندور، وين ندخل في العارس تشوفي قرا صح هذاك ندور. alors صح صبروا شوف، سمحوا لي كنت توفيق كان اللي في النش عندها des fois كي واحد المعزه، يعني c'est pas grave. وكنا نهضروا، من بعد كي جيت غادي قال لي هذاك خدام تما اللي مع سليم، قال لي وحده مخليت لك واحد الوصية منا طاوي، قول لي، قال لي وحده قالت لك منا راه عندي مرض، ان شاء الله ندعو الله عز وجل ان يشفيها ويعافيها. قالت ال amiral هو مداري يروح لوهران وكلشي سقسي لي ولا عفسه. المهم اختي لا شفتي la vidéo تاعنا، خلينا l'ordonnance كي نديرو نعرفو اختي، حنا ما بقاش نعرف انا، خلي لي اختي l'ordonnance عند سليم ولا فوتوكوبي تاع l'ordonnance وكاش حاجة ولا حنا حاجة اللي نقدو عليها ما فيش مشكل، نشوفو نسقسي لك اختي ولا نشوفو منا ولا صح اختي. هذه هي كاش حاجة اللي نقدو عليها مرحبا بها، هذه هي اختي. المهم كاش حاجة ولا خلينا l'ordonnance، ما نقدرش نهضر بلا l'ordonnance اختي. voilà صح دوك نولو نحسنوا، راه 5 غير 25 ومازال ما كملتش، راني مشتو مقتاش الصباح من واه من مقتاش يا ربي من 7 تاع الصباح وراني نجبد، راها 5 مازلت نجبد. donc غادي نطلعوا نحسنوا انا وياه، ومن بعد انا وتوفيق، ومن بعد نولوا للدار نخطوها في دويشه انا وولدي. هو توفيق يحسن زيقينها شوية خاوية، توفيق يحسن هو، نعاود نحسن انايا ستيكو رواحنا، راك فاهم staycation.